يا ساتر يا رب، الإيجار بقى 3000 وأنا معاشي كله على بعضه 5000 والعلاج واخد مني 1500. أعيش بالباقي إزاي بس؟ مين؟ يا حاجة أم الخير، معلش أنا مضطر أقول لك الإيجار من الشهر الجاي 3000. 3000 يا ابني؟ طب وأنا هعيش منين؟ ده أنا معاشي كله 5000. أنا عارف يا حاجة، بس الشقة بقى سعرها كده. أنا ما تعبتش طول عمري غير عشانك يا علاء، ربيتك لوحدي وجوزتك وعملت منك راجل. دلوقتي أروح لك وأقول لك ساعدني؟ لا يا رب، أنا مش عايزة أبقى تقيل عليه. ماما، إيه اللي جابك لوحدك؟ شكلك تعبانة. ما تخافش يا حبيبي، أنا جاي أكلمك في موضوع كده. يا ابني، أنا خايفة أقول لك وتفتكر إني جاية أطلب منك حاجة. تطلبي إيه بس يا ماما؟ قوليلي. بس أنا مش عايزة أبقى سبب إزعاج ليك. أنت أمي، أي حاجة ليكي مش إزعاج أبدا. طيب يا ابني هقول لك، صاحب البيت غلى الإيجار يا ابني، بقى 3000 جنيه وأنا معاشي كله 5000 والعلاج لوحده ب1500. أمال أعمل إيه يا ابني؟ أسيب الشقة وأترمي في الشارع؟ بعد الشر عليك يا ماما، متقوليش الكلام ده. عشان كده جبت لك معاشي كله، خد يا ابني. معاشك إيه؟ ده بتاعك وده بيت ابنك، يعني بيتك يا حبيبتي. أنا كولي ليك ياست الكل. ويبوس إيدها. أيوة هاتلي علاجي والباقي خليه معاك. خدي فلوسك يا ماما، ده بيتك وانتي مش تقيلة عليا. لا يا ابني معلش، أنا ست كبيرة ومش عايزة أحس إني تقيلة على حد. لو لقيت لي أوضة صغيرة أعيش فيها هروح وأعيش فيها. خلاص يا ماما اللي انتي شايفاه. يا ياسمين، ماما هنا، تعالي سلمي عليها. يا ماما أم الخير، نورتيني يا حبيبتي، ده البيت بيتك. ربنا يخليكي يا بنتي، حبيبتي يا ماما، وحشني كتير. شوفي يا ماما، ياسمين بتحبك قوي. وأنا بحبكم كلكم. يا ياسمين، ماما هتقعد معانا، دي امي اللي ربتني وتعبت وشقت عليا وضحت بعمرها كله عشاني، ما اتجوزتش تاني وربتني لحد ما بقيت مهندس. ماما هتعيش هنا معانا، حبيبتي يا ماما، ربنا يخليكي لينا. ده تنور قلوبنا قبل ما تنور بيتنا يا ماما، ده بيتك قبل ما يكون بيتنا. ربنا يخليكوا ليا يا ولادي، فرحتوا قلبي. أنا كنت خايفة كنت تقيلة على حد. صباح الخير يا ماما، خدي دواكي قبل ما ننزل. صباح النور يا حبيبي، ربنا يفتحها عليك. خلي بالك من ماما ياسمين. من عيوني يا علاء. يا ماما، هو حضرتك هتفضلي قاعدة طول اليوم في الصالة؟ ليه يا بنتي؟ أنا قاعدة على جنب ومش عاملة حاجة. أصلا أنا بحب بيتي يبقى هادي وكل واحد يبقى في مكانه. ماما معلش متزعليش مني، بس أنا كنت متعودة إن البيت يبقى ليا أنا وعلاء. يا بنتي وأنا والله مش عايزة أضايقك، أنا قاعدة في أوضتي ومش بدخل في حاجة. أنا عارفة، بس حاسة إن البيت اتغير عشان أنا جيت. هو أنا بعد العمر ده كله وبعد ما كبرت وتعبت أبقى حاسة إني تقيلة على البيت؟ يا رب رحمتك يا رب. يا رب ما تحوجنيش غير ليك يا رب، ماليش غيرك يا رب. يا رب ما تخلينيش تقيلة على حد يا رب، قويني وما تكسرنيش. يا ماما هي هتفضل قاعدة معانا كده؟ أنا بزهق، أنا كنت عايزة أعيش أنا وجوزي لوحدنا. استحملي يا بنتي، دي ست كبيرة وطيبة، اعتبريها زي أمك. استحمل ليه يا ماما؟ أنا بحب أعيش براحتي وأكون حرة في بيتي. ماما بصي، جبت لك التفاح اللي بتحبيه، انا عارف انك بتحبيه. ليه يا ابني كلفتت نفسك؟ أنا الحمد لله كويسة يا حبيبي. المهم تكوني مبسوطة يا ماما. خدتي دواكي؟ أيوة يا حبيبي، ومرتك مش مقصرة معايا. طبعا يا علاء، ماما دي ست الكل. يا ياسمين أنا عايزاكي في كلمتين يا بنتي. هو أنا مزعلاكي في إيه؟ أنا عملتلك إيه وحش؟ أنا سمعت كنت بتكلمي والدتك. طب حطي نفسك مكاني، لو أمك جيت قعدت عندك هترضي حد يقولك تمشيها؟ أنا زي أمك يا بنتي، والزمن دوار، الخير اللي تعمليه النهاردة هتلاقيه بكرة. حقك عليا يا ماما، أنا آسفة والله، أنتي ما عملتيش حاجة وحشة معايا. أنا مش هزعلك تاني، سامحيني يا ماما، الشيطان وحش وأنا غلطت في حقك. ما تزعليش مني يا ماما. ربنا يهديكي يا بنتي، أنتي بنتي وأنا مسامحاكي. ايه ده؟ في ايه؟ ماما دي حبيبتي وأنا زعلتها من غير ما يكون ليها ذنب. دي بنتي وحبيبتي يا علاء، أنت فعلا عرفت تختار يا ابني. ربنا يخليكم لبعض ويسعدكم يا رب.
قولوا لي بقى لو انتوا مكاني كنتوا هتعملوا ايه؟ كنتوا هتسيبوا البيت وتمشوا، ولا كنتوا هتتكلموا مع مرات ابنكم وتحاولوا تصلحوا الامور؟ عايزه اعرف رايكم بجد، اكتبوا لي في الكومنتات. ولو المحتوى عجبكم اعملوا لايك وشجعوني، وقولوا لي بتتابعوني من انهي بلد.